الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أريد أن أضع بين أيديكم آخر الحديث من صحيح البخاري بالسند المتصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قد قرأت مع إخواني على شيخي وأستاذي محمد مالك بندر حفظه الله تعالى، متعنا الله بطول حياته، والشيخ عبد الوحيد الساجد حفظه الله تعالى، متعنا الله بطول حياته. أخبرنا الشيخان عبد الوحيد الساجد ومحمد مالك بندر عن الشيخ عبد العزيز علوي والشيخ عبد المنان نورفوري قال النورفوري عن الشيخ إسماعيل بن إبراهيم السلفي، وهو جد الحافظ أسعد محمود السلفي، وهو رئيس هذه الجامعة المباركة. عن الشيخ عبد المنان الوزيربادي، عن الشيخ عبد الحق البناصي، عن الشيخ الإمام القاضي محمد بن علي الشوكاني، عن الشيخ علي بن إبراهيم، عن الشيخ حامد بن حسن الشاكر، عن الشيخ أحمد بن عبد الرحمن الشامي، عن الشيخ محمد بن حسن العجيمي، عن الشيخ أحمد بن محمد العجل، عن الشيخ يحيى الطبري، عن الشيخ محب الطبري، عن الشيخ إبراهيم الدمشقي، عن الشيخ عبد الرحيم الفرغاني، عن الشيخ الإمام محمد الفربري، عن الإمام عبد الحق البنارسي، عن محمد بن يوسف الفربري، عن الشيخ الإمام رئيس المحدثين أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري. باب قول الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وأخيرا نشكر طلبة البخاري جميع شيوخنا ومعلمينا الذين درسونا 7 سنوات، وندعو الله تعالى أن يغفر لنا ولهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.